اللي عنده شي حاجة باغي يقصيها يجيبها ويجلس يتفرج. الفيديو ديال اليوم غيكون على هذا اللاعب هذا اللي في الغالب غيكون كلشي كيعرفو، اللي ما عرفوش دابا غيكون déjà عرفو فاش كان باقي صغير. ريان بونيدا، 19 سنة، عنده جنسية مزدوجة بين المغرب ومنتخب بلجيكا. اللاعب déjà مثل منتخب بلجيكا في الفئات السنية الصغرى، ولكن كاين اخبار كتقول ان اللاعب يقدر يمثل منتخب المغرب. صراحة خاص الجامعة تحرك وبقوة، ما بغيناش لاعب من هذه الجودة هذه يضيع منا صراحة. ما بيناش الخطأ ديال لامين يامال يتكرر، ما حد الاوان لم يفوت. اقرب توقف دولي غيكون في شهر 3. صراحة ما كرهناش نشوفوا اللاعب ضمن اللائحة ديال المنتخب المغربي.